من هو ربك؟ الله. ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام. من هو ربك؟ الله. ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام. أول أركان الإسلام الشهادة بكل إيمان. أول أركان الإسلام الشهادة بكل إيمان. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. ما أحلى صوت الآذان للصلاة قم يا إنسان. ما أحلى صوت الآذان للصلاة قم يا إنسان. عنها هي لا تتأخر قامت الصلاة الله أكبر. عنها هي لا تتأخر قامت الصلاة الله أكبر. من هو ربك؟ الله. ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام. من هو ربك؟ الله. ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام. الزكاة بها نوعين الفقير والمسكين. الزكاة بها نوعين الفقير والمسكين. فرح نهديه بحب يسعد الروح والقلب. فرح نهديه بحب يسعد الروح والقلب. الصوم في رمضان شهر الذكر والقرآن. الصوم في رمضان شهر الذكر والقرآن. ليلة القدر بركات تمحى فيها السيئات. ليلة القدر بركات تمحى فيها السيئات. من هو ربك؟ الله. ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام. من هو ربك؟ الله. ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام. الحج لبيت الله واجب لمن استطاع. الحج لبيت الله واجب لمن استطاع. سعي طواف ونحر الحج مرة في العمر. سعي طواف ونحر الحج مرة في العمر. أركان الإسلام 5 تحفظ أبدا لا تنسى. أركان الإسلام 5 تحفظ أبدا لا تنسى. لنذكرها معا يا أطفال كي تبقى دوما في البال. لنذكرها معا يا أطفال كي تبقى دوما في البال. من هو ربك؟ الله. ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام. من هو ربك؟ الله. ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام. محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام.